بقاو لينا واحد الرباعه ديال القحاب الجزائر اللي هما كيتسماو داك الزيطوط وداك امير ديزاد وواحد القحاب عندهم في المغرب اللي كيمشيو للمغرب، قواده المخزن، معروفين قواده ديال المخزن، ما تسمى بالمعارضه الجزائرية. وهذه كيشدوا دخلوا المعارضة المغربية وبغاو يردوهم الاعداء ديالنا انطلاقا من هاد المراقه ديال المخزن. ولكن هاد المعارضة المغربية حنا كنعرفوهم قواده حتى هما، لانهم مشاو مع المخزن وباغيين المخزن، بغاو المخزن يبقى غادي مع المعارضة اللي كتسمى معارضة جزائريه، وحنا نوليو اعداء، بغاونا نوليو اعداء ديال الجزائر انطلاقا بالتماشي ديالنا، لان هذوك معارضه. لا، انا ما عمري كنمشي مع شي واحد كيمشي مع المخزن، وانا كنشوف المواقف ديال الجزائر وغادي نولي نقول لكم الفضائح اللي كاينه الان، وانا كنقولها من هنايا المثقفين المغاربة. ما كنهضرش مع البخوش، البخوش نتوما بخوش، وحتى المعارضة المغربية البخوش، انا كنعرفكم، mais عندكم سكوينسيه.